السلام عليكم. مسيرة احتجاج في العاصمة للمطالبة بالحريات والإصلاحات. انطلقت مسيرة احتجاج في تونس، وشارك فيها عدد من القوى المدنية والسياسية للمطالبة بالحريات العامة وتحسين الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية. ورفع المشاركون شعارات تطالب بحرية التعبير واستقلال القضاء وإطلاق سراح بعض الموقوفين السياسيين والمدنيين. يذكر أن هذه المسيرة جاءت استجابة لدعوة أطلقتها حملة مساندة للقاضي السابق والمحامي أحمد صواب، تشمل عدد من النشطاء الحقوقيين والمدنيين، قبل أن تعلن لاحقا عدة أحزاب معارضة ومنظمات وجمعيات مشاركتها في التحرك.